اذا قبل رمضان بشهر قال في غضون اسابيع، وجاتنا طويله، جاتنا بزاف. وقلت الحكومة خصها تقول في غضون ايام، السويعات، غادي نرجعوا الاثمنه كيف كانت. فاذا بنا رحنا اليوم في الاسبوع الاول ديال رمضان كنتهيو منه، شهر وشهرين قبل، وهي الاسعار بهذا الثمن وما كاين حتى شي تغيير. الان السيد الناطق الرسمي بالعيش الحكومة تيقول لهم المضاربين، تيتكلم مع الصحافة في الندوة الصحفيه، قال لهم المضاربين كتعرفوهم؟ وريهم لي. واش حنا اللي خصنا نعرفوا المضاربين؟ الصحافة اللي خصها تعرف المضاربين. بعدا كنهني واحد الصحفي شاب اللي جا عنده قال له ها الاثمنه ديال الخضرة شحال دايرة في السوق ديال الجمله، وجاب له التوصيل وقال له هاد التواصل مطبوع عليهم، مطبوع عليهم، وفي 4 الصباح نط. هذه هي المهنية اللي كنسميها في الصحافه، ماشي يجي يقول له شي كلام ويجي الناطق الرسمي هما يفند الكلام ديالو بسرعه. فجاب الاثبات ديالو وقال له ها بشحال.